مالك يا شهد؟ مفيش حاجة، أنا بس دايخة شوية. ممكن تجيب لي كوباية مية؟ لا مية إيه، حظك حلو، أنا لسه عامل ليمون هجيب لك. ليه مش أنا يا أكرم؟ ليه عمرك ما فكرت ترسمني؟ على فكرة اللوحة دي أنا كنت بادئ فيها شغل من بدري أوي، يعني حتى من قبل ما تيجي من بره مصر. أنا عارفة خطوطك كويس، عارفاها لما بترسم بمشاعرك مش بإيديك. دي تقريبا نفس الخطوط اللي كنت بترسم بيها ياسمين. أنت عارف؟ لما كنت في الجامعة كنت بقعد أرسمك كل يوم لدرجة إن أصحابي كانوا بيضحكوا عليا، بس أنا ما كانش بيهمني. فضلت 4 سنين برسمك لحد ما حفظت ملامحك وبقيت أقدر أرسمها وأنا مغمضة. بس أنت عمرك ما فكرت ترسمني أكرم، ولا تشخبطني حتى في سكتش قد كده. ليه؟ عشان عمري ما حسيت إن أنا عاوز أرسمك يا شهد. أنا آسف، بس هي دي الحقيقة. أنا عمري ما رسمت عشان أبيع، وإيدي مش بتتحرك غير بمشاعري. مش ممكن مشاعرك دي تيجي بعد الجواز؟ لا مش ممكن، عشان ياسمين هتفضل حاجز بيني وبينك. ياسمين، ياسمين ما كفاك حجك بقى. طب ودي ياسمين ما منعتكش عنها ليه؟ أنا سمعتك على فكرة وأنت بتقولها إنك بتحبها. بص يا شاد، انا مش فارق معايا على فكره. عارف ليه؟ عشان زي ما فريده قدرت تنسيك ياسمين، انا كمان هقدر انسيك فريده. بس انا مش عايز انسى فريده. اكرم انت ليه مش عايز تفهم؟ انا بحبك من اول يوم شفتك فيه، وانا مش قادره اشوف حد تاني غيرك. عارف يعني ايه اعيش حياتي مش قادره اشوف غير الراجل اللي ساب الدنيا كلها واتجوز اختي؟ شاد، مش ذنبي، مش ذنبي يا شهد. لا ذنبك، لما احبك كل الحب ده وانت ما تحسش بيه يبقى ذنبك مش ذنبي. وهو ربنا اداك فرصه عشان تعوضني عن الجرح اللي جرحته لي، يبقى ايه بقى مستني ايه؟ ساعتها مش هبقى اكرم اللي انت عرفتيه. صدقيني يا شهد، انا دلوقتي بني ادم قلبه ميت. ياه للدرجه دي؟ طب جميله، جميله ما فكرتش فيها؟ أنا مش بفكر غير في جميلة، وعمري ما هسيبها على فكرة، حتى لو حاربت نبيل العمر كله. طب بلاش تحبني، سيبني بس أرجعلك جميلة، سيبني بس أعيش معاك، وأنا مش عايزة أكتر من كده. يا شهد والله العظيم هبقى بظلمك، صدقيني مش هينفع، أنا مش هقدر أديك المشاعر اللي أنت محتاجاها مني. اظلمني يا أكرم، اظلمني، أنا موافقة، أحسن ما تموتني. برضه مش هينفع. أنا حاولت وضغطت على نفسي كتير قوي. في حاجز جوايا كبير جدا بيني وبينك، بتهيألي كده مش هعرف أعديه في أي يوم من الأيام. أنا آسف. ده آخر كلام عندك؟ أرجوك يا شهد، ما تصعبهاش عليا وعليك أكتر من كده، أرجوكي. لا ما تخافش، خلاص مش هصعبها عليك. بس خليك فاكر بقى، انت كده قتلتني مرتين، مرة بياسمين ومرة بفريدة.